نرحب بكم أيها الأصدقاء في توقيت سوريا الساعة 8:30 صباحا. صباح الخير. درسنا اليوم هو جدول. نحن في هذا الجدول مطلوب مننا عنوان هو أكبر 3 أرقام موجودين في الجدول حسب شرط معين. لنفترض أنه لدينا هذا الجدول فيه المنطقة والمبيعات، ونحن نريد أن نأخذ المنطقة التي هي شارع 2، لكن نريد أن نأخذ بس فقط رقمين من هذه المنطقة. إذا أردنا أن نأخذ لنفترض الشارع 10، يوجد أيضا رقمين، شارع 2 رقمين، شارع 7 رقمين. إذا كان يوجد شارع من هذه الشوارع 3 أرقام يمكن أن نأخذ 3 أرقام. الناتج هنا مطلوب مننا أن نعرف المبيعات الأكثر تصاعديا أو تنازليا الموجودين، أكبر 3 أرقام موجودين في منطقة شارع 2. فإذا نحن الآن سوف نلاحظ من هذا الجدول أننا عندما نختار شارع 2 ونختار عدد 2 نلاحظ يدرج لنا السطر الأول والسطر الثاني يعطينا المبيعات 600 و200. هذه العلاقة وهذه العلاقة هي عبارة عن دالة طويلة تحتوي عن عدة دالات. أما قبل أن نشرح هذه الدالة يجب أن نشرح كيف تم التعريف بالمبيعات. لدينا الشارع 1 والشارع 2 يحتوي على 100 ويحتوي على 500، وعلى افتراض أن شارع من هذه الشوارع يوجد في السطر الأول مبلغ وفي السطر الثاني نفس المبلغ، لذلك تم إضافة عمود مساعد يقوم هذا العمود بأخذ نفس المبلغ وزيادة 1 بالألف على هذا الرقم. نلاحظ هنا تم زيادة .002. هذا الاثنان هي عبارة عن دالة لنأخذ رقم السطر الموجود فيه هذا الرقم. في هذه الحالة نستطيع أن نميز جميع هذه الأرقام على حسب تواجدها في السطر، وندرج ما هي الأرقام الأكبر الموجودة. نحن العنوان مكتوب أكبر 3 أرقام، ولكن الطلب هنا في المثال نريد منطقة شارع 2، لكن نريد سطرين من هذه البيانات لأن شارع 2 لا يوجد غير 2 منها. هذه الدالة سوف يتم شرحها مختلفة، دالة المنطقة عن دالة المبيعات. لنلاحظ في المثال العملي ما هي الدالة التي سوف تشرح. نحن لدينا هذه الدالة الطويلة تم تجزئتها من الداخل في هذه الدالة. نلاحظ الإف هنا، هذه المنطقة تم وضعها فوق ونتيجتها هي هذه الأرقام. فإذا نقول إذا المجال من E2 تساوي A1، E2 هي هذه المنطقة، هذه الخلية المحتواها، هل هي تساوي A1؟ في هذه الحالة الناتج الدالة ناتجة الشرط إذا تساوت المجال من A1 إلى A9 بما تحتويه E2 هل تساوي واحدة من هذه المجالات؟ إذا تساوت أعطيني ما هو مقابل له الذي هو C1 للC9، C1 للC9. فإذا هنا يتم بالناتج أننا نريد أن نطلب ما هي المساواة. نلاحظ النتيجة تقول أنها موجودة في 200 في 300 200.003 التي هي هنا، وهي موجودة في 600.007. فإذا والباقي
نلاحظ أنها لا تحتوي على بيانات، بما معناه الإف لم تأخذ. نلاحظ الآن أننا حصلنا على الناتج وعرفنا أي هي البيانات التي تتوافق مع ما نحن نطلبه. فإذا عندما نضيف من السطر الأول الدالة الصغيرة نضيف أننا نطلب أكبر، نلاحظ هذه الدالة large أكبر، ونعطيها رقم السطر B2. فإذا بهذه الحالة B2 هي رقم السطر. نلاحظ أننا أخذنا هنا أكبر رقم 2.33. فإذا هنا لأن الدالة هي موجودة في الأخير، نحن نشرح هذه الدالة، أخذنا 2. أما 600 فإذا يعطي نتيجة 600. بهذه الحالة هنا يعطينا أكبر رقم خاص بالبي 2. فإذا حصلنا على رقم 200. الآن هنا نحن نضيف للدالة large دالة match. عندما نضيف دالة match نلاحظ أن النتيجة أخذت أنها ثاني خانة أو ثاني بيان من الجدول، ثاني مجال. فإذا هو عملية بحث تقول هذه الدالة match اذهب وابحث لي في هذا المجال الذي هو من E2 هل تساوي A1 ل A9، وإذا تساوت الدالة السابقة يتم شرحها في الناتج النهائي. نحن لا نطلب 200.003، نحن نطلب أن هذه البيانات أين موجودة في الجدول الذي هو C2 ل C13. هذا الجدول إننا نعمل للC9 يوجد التباس بسيط. فإذا بهذه الحالة أعطانا أننا موجودين في الرقم الثاني. عندما نضيف لماتش إندكس بهذه الحالة نحصل أننا نتغير من الرقم الثاني يعطينا القيمة التي هي 200. فإذا نلاحظ أن الإندكس عندما نضيفها إلى الماتش ونقول اذهبي وابحثي لي عن الناتج، هذه كلها مكررة سابقا وهذا هو المحتوى الذي نطلبه. نلاحظ نتيجة أصبحت 200. وهنا في الأخير نقول إذا حصل التباس ولم يكن موجود الداتا. عندما نلاحظ هنا أننا مصممين للسطر 3 ونحن اخترنا سطر عدد 2، فإذا هنا تحصل خلية على فارغ لكي لا تعطي ناتج العلاقة خطأ. نلاحظ أن الإف تقول إذا السطر الذي نحن نطلبه كان أنقص من 5 وأصغر أو تساوي الF2، أصغر أو تساوي الF2 على حسب البيانات الموجودة في F2. نلاحظ أن الناتج يعطى فارغ. لنذهب ونرى العلاقة بالشكل التطبيقي. نلاحظ أن هنا يوجد سهم لاختيار البيانات التي هي موجودة هنا، وهنا العلاقة الموجودة في العناوين غير العلاقة الموجودة في المبالغ. نلاحظ الاختلاف الموجود هنا أننا نقارن بين A1 وهنا نقارن بين B1. فإذا نفس العلاقات نفس الدالات التي لاحظناها، ونحن شرحنا الدالة الخاصة بال200 ونلاحظ هنا المجال صح أنه للخانة 9. أما ما سوف نكمله مع بعض هي هذه الدالة. نلاحظ الإف عندما نطلب هنا ونحن واقفين على الإف. نلاحظ الإف عندما نحددها لنصل إلى هنا فقط ونطلب F9 نلاحظ أعطتنا النتيجة نفسها. وعندما نضيف لها الدالة large ونطلب F9 نلاحظ أعطتنا النتيجة المكتوبة. وعندما نضيف لها الماتش
عندما نضيف لها الماتش نلاحظ أعطتنا السطر الثاني الموجود في الجدول، وعندما نضيف لها الاندكس لكي تعطينا ما تحتويه السطر الثاني نلاحظ أعطتنا رقم 200. والإف بتقول إذا هي تجاوزت المجال أعطينا فراغ، وهنا الآن لم تتجاوز لذلك أعطتنا رقم 200. نشكر متابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.